علاش نستعمل brillantine في البدايه؟ نحب نديرها باش هذاك l'effet هذاك تاع ال gaufrage هذاك يهبط لنا، وزيد ثاني الشعرة كيما نقولوا تولي تبريي. بعد لهنايا ندير la séparation تاعي على حسب la coiffure، est-ce que كانت طالعه ولا هابطه. ومن بعد كانت الخطوة الثالثة هي نبدا ندير في ال bombé تاعي. نبداو هكايا بال crêpage بال 1 سنتيم، تحكمي 1 سنتيم ديري له شوية تاع crêpage، ومن بعد تعاودي تهبطيه كيما راني ندير هنايا. نكملوا هذاك ال bombé اللي من فوقا. دوكا نحكموا la touffe تاعنا نديروها ونبداو نخيطوا فيها بالمساسك، ونعاودوا نرجعوا لل brillantine اللي ما نقدرش نسمح فيها. هنايا نحكم ال brillantine نديرها، درت ثاني شوية تاع ستيك وبديت لهنايا نمشط مليح بالمشطه. السر تاع les coiffures باش يجوكم شابين هي المشطه، لازم تمشطي مليح. هنايا نحكمها ب invisible، خرجت لها شوية تاع feuilletage اللي راني حباتو، وباش نفيكسي مليح ال feuilletage تاعي لازم لهنايا نزيد نجوز عليه ب la laque، والشعره هذيك شغل كيما نقولوا نبداو نقرصوا فيها باش ال feuilletage تاعنا يكون شباب، ونزيدو نشبحوها بشوية تاع les pics ولا كاش peignette تكون شابه ولا اي عفسه تاع اكسسوار، ونزيدو نفينيوها تانيك بال brillantine هكا باش تزيد التسريحه كيما نقولوا تتفينا مليح مليح. وكاين تسريحات اللي يجوا طالعين نبدلوا ال séparation، نبدلوا la touffe، كاين يجوا هابطين، كاين يجوا متوسطين. donc كل حاجة la touffe toujours نديروها على حسب la coiffure اذا كانت هابطة ولا طالعه.